شبيك يا كوزانة؟ انت فجعت. انا ضو ضو. يا اخي شبيك هبلت؟ شبيك انت مدام؟ عادي في بلادي لابسين شغل وجاهزين كما قال عادل امام يذكرهم بالخير. يا ودي، شنو هي الحالة اللي حالة في روحك هذه؟ يا اخي مش تحارب في افغانستان؟ On dirait رانا في film de guerre. يا عليك نور، والله كانك حاضره. نصبح بركة ريتها في فيلم رامبو. برا نحي هالحالة وانت تقول عليك بوسعديه، برا. عايشك مدام، مهمة وطنية نبيلة نخلص عليها بالمسبق. يقول cousin اللي انت وصيتني باش نعس على الدار. الله غالب يا عمي، الله غالب، غلطي انا سيفي. انا قلت له عص على الدار على ما ياتي. يا اخي هاك تشوف مهبوله وزغطوله في وذنها. يا cousin stop. شبيك؟ شنو شبيك؟ انت خليوني نخدم خدمتي على روحي رايف. شنو cousin داخل هكاك من البيرو من فرنسا من غير تفتيشات؟ يستنى. نسيبهم امان يدخل. لا. كل كيلو وانا نقول شكون هز سكاكني.